بسم الله الرحمن الرحيم. ما كان على النبي من حرج فيما فرض الله له. سنة الله في الذين خلوا من قبل وكان أمر الله قدرا مقدورا. الذين يبلغون رسالات الله ويخشونه ولا يخشون أحدا إلا الله. وكفى بالله حسيبا. الذين يبلغون رسالات الله ويخشونه الذين يبلغون رسالات الله ويخشونه ولا يخشون أحدا إلا الله. وكفى بالله حسيبا. ما كان محمد أبا أحد من رجالكم ولكن رسول الله
وكان الله بكل شيء عليما ولكن رسول الله وخاتم حياك الله بارك الله في صوتك بارك الله في عمرك اذكروا الله ذكرا كثيرا ما كان محمد أبا أحد من رجالكم ولكن ما شاء الله ما شاء الله ما كان محمد أبا أحد من رجالكم ما شاء الله حياك الله وبياك بارك الله فيك فيك ما شاء الله
وخاتم النبيين وكان الله بكل شيء عليما. ما شاء الله. وكان الله بكل شيء عليما. يا ما شاء الله. ما شاء الله. اذكروا الله ذكرا كثيرا وسبحوه بكرة وأصيلا. دعاك الله. بارك الله. كفاك الله. ما شاء الله. بارك الله في صحتك. بارك الله في عمرك. ما شاء الله. هو الذي يصلي عليه هو الذي يصلي عليكم وملائكته ليخرجكم من الظلمات إلى النور. ما شاء الله. وكان بالمؤمنين رحيما.
ما شاء الله أحسنت. تحيتهم يوم يلقونه سلام وأعد لهم أجرا كريما. ما شاء الله. وبشر المؤمنين بأن لهم من الله فضلا كبيرا ولا تطع الكافرين والمنافقين ودع أذيهم وتوكل على الله وكفى بالله وكيلا. بسم الله الرحمن الرحيم. إذا الشمس كورت وإذا النجوم كدرت وإذا الجبال سيرت وإذا العشار عطلت وإذا الوحوش حشرت وإذا البحار سجرت وإذا النفوس زوجت وإذا الموءودة سئلت بأي ذنب قتلت. ما شاء الله ما شاء الله. لا فضة فوقة. دعاك الله دعاك الله بارك الله كفاك الله. ما شاء الله. بسم الله الرحمن الرحيم. ما شاء الله. إذا الشمس كورت وإذا النجوم كدرت وإذا الجبال سيرت وإذا العشار عطلت وإذا الوحوش حشرت
شاء الله ما شاء الله ما شاء الله ما شاء الله. وإذا الصحف نشرت ما شاء الله. وإذا السماء كشطت وإذا الجحيم سعرت وإذا الجنة أزلفت علمت نفس ما من أجمل ما سمعت ما شاء الله. فلا